بسم الله الرحمن الرحيم. في هذه المحاضرة نشرح اللي هو اللود تيستينج. اللود تيستينج هو أحد التيستينج التي يتم إجراءها لاختبار البرفورمانس بتاع أي سيستم. اللود تيستينج بيتم إجراءه قبل تحميل لونشينج أو ديبلويمنت للسوفت وير. نتعرف على البوتل نيكس وبعدين بيبقى reduce the risk of downtime during peak times. بيبقى في البيك تايمز بتاعت اي ابلكيشن، فاحنا عايزين قد تسبب هذه البيك تايمز من استخدام الابلكيشن انه يحصل له كراشنج. اللود تيستنج تعريفه ان احنا عايزين نتحقق من البيهيفير بتاع الويب ابلكيشن تحت النورمال لود والاكسترنال working load. normal load بناخد الافريج numbers of users who visit the web application simultaneously or اللي هم الاكتف at the same time. external working load ده maximum number of users who are active at certain point of time for the web application. يتم اجراء اللود تيستنج ان احنا بنزود اللود او اليوزرز اللي هم بيستخدموا الابلكيشن ريجولار، 100 يوزرز، 200 يوزر، 300 يوزرز، لغايه ما نصل الى الماكسيمم اللي هو عنده اللي هو الابلكيشن لا يحدث له اي كراش او بريك داون. كيف يتم اجراء اللود تيستنج؟ هناك سوفت وير فري بيزد على جافا اسمه جي ميتر. هذا السوفت وير يستخدم لاجراء اللي هو سوفت وير تيستس متعدده، من ضمنها اللي هي اللود تيستنج. هذا جي ميتر سوفت وير يستخدم لاختبار وتحليل انالايزنج الويب ابلكيشن والسيرفر اندر فيريوس وركينج لود، وده اللي موجود يعني النورمال وركينج لود حتى الاكستريم وركينج لود. جي ميتر بيستخدم لقياس الافريج ريسبونس تايم والايرور ريت والثروبوت والريكويستس بير سكند والكونكرنت يوزرز والبيك ريسبونس تايم. افريج ريسبونس تايم تعريفه ان هو الافريج تايم بتاع موست ريكويست ريسبونس سايكل. اي ريكويست ريسبونس سايكل فبتاخد وقت معين، فاحنا بناخد الموست ريكويست ريسبونس سايكلز دول وبنجيب الافريج تايم بتاعهم. دي منها بنعرف اللي هو سرعه الويب ابلكيشن اللي احنا بنختبره. الايرور ريت عشان هنا ريت ده النسبة المئوية للريكويستس اللي هي بتسبب مشاكل على التوتال ريكويست، وديت منها بنعرف باستخدام طبعا الجي ميتر اللي هو الريت بتاع البرفورمانس فيلير بتاع الويب ابلكيشن. ثروبوت وديت الاكشوال اماونت اوف داتا اللي هو بتروح وتيجي بين اللي هو اليوزرز والويب ابلكيشن، وديت بنعرف منها اللي هو السيرفر برفورمانس والنتورك برفورمانس. requests per second اللي هي الكاونت اوف اول requests that are sent to the web server في الثانية الواحدة، اللي هو الكونكرنت يوزرز تعرفهم اللي هو النمبر اوف virtual users who are active at any point in time for the web application. هنا طبعا عشان اللي هو تختبر اللي هو الويب ابلكيشن بتاعك فلازم يبقى عندك تعمل generation او كرييشن لفيرتشوال يوزرز، وده بيتم باستخدام الجي ميتر. بيك ريسبونس تايم اللي هو اطول ريكويست بالريسبونس سايكل فتره زمنيه من كل الريكويستس اللي اتبعتت، لان بيتم اناليسيز لمعرفه ليه اللي هي الريسبونس تايم ده خدت هذا الوقت الكبير، لان ممكن يكون فيها مشاكل مسببه مشاكل. measures anomalies within the web application. Thank you very much. أتمنى أن تكون محتويات هذا الفيديو قد أعجبكم، وأن تدعموا القناة باللايكس والسبسكريبشن، وأن تكومنت على الفيديوهات وترسلوا لي مقترحاتكم للتطوير، وأن تشير لينك القناة مع أصدقائكم وصديقاتكم لتعميم الفائدة. وأشكركم للمشاهدة.